أعزائي، بعد ما قمنا بحساب مساحة القلب الحديدي وعدد لفات الملف الرئيسي وسمك سلك الملف الرئيسي بحيث يغذي ملفان ثانويان، الآن نقوم بحسابات الخاصة بالملفان الثانويان، واتفقنا أن يكون أمبير الملف الثانوي 15 أمبير. ومن الجدول الذي ظهر أمامكم يتبين لنا أن جيت سلك الثانوي 13 ونص. واتفقنا في الدرس الماضي أن يكون خروج الملف الثانوي الأول 12.6 دي سي، وكما تعلمون أن الخروج في المحول هو الفولت بالاي سي، لذلك الفولت بالاي سي للملف الأول 12.6 على 0.9 ويساوي 14 فولت. هذا ما يجب عليه أن يكون الخروج في المحول. والآن سوف نشرح عن الشحن السريع والشحن البطيء. أعزائي، وهذه الفولتية تكفي للشحن السريع 14 فولت اي سي، 12.6 فولت دي سي لثلاث بطاريات ليثيوم على التوالي. أما بطارية السيارة فسوف نأتي إليها بعد قليل. أعزائي، وفي الشحن البطيء أحتاج إلى فولتية 9 فولت دي سي، وفي الشحن الاعتيادي الشحن المتوسط أحتاج إلى فولتية 10.8 فولت دي سي. أعزائي، هذه الفولتيات نتيجة الخبرة. إذا كان لديك محول اي سي يحول لك الفولتية عن طريق بريدج دايود، فأنت تحتاج إلى هذه الفولتيات في بطاريات الليثيوم المتروكة، لأن الزيادة بالفولتية سوف ترفع الأمبير. أعزائي، وسوف تشاهدون هذا في الدرس العملي، كيف أن الزيادة بالفولتية ترفع الأمبير، ولذلك أخفض الفولتية لكي أخفض الأمبير. أعزائي، بما أن فولتية وتيار الخروج في المحول هو اي سي وليس دي سي، لذلك أحتاج إلى هذا القانون. أعزائي، لذلك يجب أن تكون فولتية الخروج في المحول هنا 12 فولت أعزائي، وتكون فولتية الخروج في المحول هنا 10 فولت أعزائي، لكي تخرج لي 9 فولت. أعزائي، ملاحظة مهمة، هذا الرمز من الخطأ علميا أن أكتبه هكذا، يكتب VRMS، ولكنني أكتبه هكذا لأن دروسي موجهة للهواة، للفنيين، لأصحاب الورش، لكي تصل الفكرة بسهولة. أعزائي، تذكرون في الدرس الماضي عندما علمنا أن القلب الحديدي يحتاج إلى 2.5 لفة لكل فولت، فلذلك أعزائي تخرج عدد لفات 10 فولت وال12 فولت وال14 فولت. أعزائي، وهذه النتائج، أي أني أقوم بلف 25 لفة وأستخرج سلك وأكتب الرقم 1، وأقوم بلف 5 لفات وأستخرج سلك وأكتب الرقم 2، وأقوم بلف 5 لفات وأستخرج سلك وأكتب الرقم 3، حيث أن هذا الملف 25 لفة وهذا 30 لفة وهذا 35 لفة. أعزائي، بسبب أني أريد من هذا الشاحن أن يشحن بطاريات المستهلكة سيارات، وكذلك بسبب احتمال الهبوط في فولتية المصدر. أعزائي، وكذلك بسبب خسائر القلب الحديدي، أقوم باستحداث لفة واحدة بإضافة لفة واحدة. أعزائي، وأستخرج سلك وأكتب الرقم 4، وأقوم باستحداث لفة واحدة أعزائي أخرى وأستخرج سلك وأكتب الرقم 5. أعزائي، اللفة الواحدة تقريبا 0.4 فولت اي سي، 0.36 فولت دي سي، لذلك أعزائي تكون هذه تقريبا 14.4 اي سي، وهذا الطرف أعزائي يكون 14.8 اي سي، وتكون هنا الفولتية تقريبا 12.96 فولت دي سي، 13.32 فولت دي سي. أعزائي، بعد أن علمنا سمك سلك الملف الثانوي الأول وعدد لفات الملف الثانوي الأول، هيا بنا إلى الورشة لكي نقوم بلف الملف الثانوي الأول.
أعزائي، ولنبدأ بحسابات الملف الثانوي الثاني. واتفقنا أن تكون الفولتية 4.2 فولت دي سي، وكما تعلمون إن المحول الخروج في المحول تكون الفولتية اي سي وليس دي سي، لذلك 4.2 تقسيم 0.9 4.7 فولت اي سي. أعزائي، وأحتاج إلى فولتية للشحن البطيء مقدارها 3 فولت دي سي، وأحتاج إلى فولتية للشحن الاعتيادي مقدارها 3.6 فولت دي سي. ومن تطبيق هذا القانون إذا يجب أن تكون الفولتية 4 فولت اي سي فولتية الخروج من المحول، وتكون الفولتية 3.3 فولت اي سي فولتية الخروج من المحول. إذا أعزائي، بقي لدي أن أحسب عدد اللفات، فعدد اللفات لل 4.7 فولت، وعدد اللفات لل 4 فولت، وعدد اللفات لل 3.3 فولت. إذا أعزائي، بعد تطبيق القانون أقوم بلف من اللفات وأكتب الرقم 1. يفضل أن أغير ألوان الأسلاك الخارجة، وأقوم بلف لفتان، وأقوم بلف لفتان أيضا، وأكتب الرقم 3، أي إن المجموع 12 لفة، ومجموع هذه 10 لفات وهذه 8 لفات. أعزائي، أيضا وبسبب خسائر القلب الحديدي وبسبب الهبوط بالفولتية للمنطقة أقوم باستخراج لفة واحدة فقط. سوف تكون فولتيتها بالاي سي 5.1 تقريبا، وفولتيتها بالدي سي 4.55 تقريبا. هذه الارقام فقط لللفه الواحده جعلتها تقريبيه. اعزائي، بعد ان حددنا السمك السلك وعدد اللفات والارقام كذلك، والارقام جدا مهمه. اعزائي، الارقام جدا مهمه، ستسهل عليك الكثير اثناء الفحص، اثناء الربط. أعزائي، وبعد أن حددنا هذا كله هيا بنا إلى الورشة لكي نقوم بلف الملف الثانوي الثاني. أعزائي، في الدرس القادم إن شاء الله سوف نقوم بفحص الفولتيات الخارجية للأي سي والدي سي، وكذلك سوف نتعرف على علاقة فولتية الشحن بتيار الشحن في شاحنات البطارية التي تتكون من قلب حديدي وملف رئيسي وملف ثانوي وبريج دايود.